أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هنلتقي اليوم بفائدة هامة لهذه الدعوة المباركة، وهي طريقة استخدامها في سحب الكنوز. وسنحاول بإذن الله تعالى تبسيط الشرح قدر المستطاع، والعودة لاحقا للرد على جميع أسئلتكم. فإذا تأكدت من وجود كنز بمكان وصعب عليك الحصول عليه لأي سبب، كوجود البيوت والمباني فوقه التي قد تتعرض للهدم بسبب عملية الحفر، أو العمل بمنطقة دفائن صخرية كالمصاطب الحجرية التي لا تخلو من المصائد والأفخاخ الهندسية، فهنا عليك بهذه الفائدة العظيمة، فتستطيع بإذن الله سحب بها جرة من هذا الكنز، إن كان في شكل جرر ذهبية أو حتى تماثيل على حسب نوع الدفين. ولكن يجب أن تعلم أنه يجب أن يكون هذا الدفين داخل أرض ملك لك أو غير مملوكة لأحد، ولكن احذر من العمل في أرض الغير، فلن تجاب معك هذه الدعوة المباركة ولن تنال منها إلا تضييع وقتك. فالأفضل إذا تأكدت من وجود دفين فاعرض الأمر على صاحب الأرض، واخبره إنك لن تكلفه درهم، فربما يوافق، وعسى أن يكون خيرا لك وله. وللعمل بهذه الطريقة المباركة ارصد أول ساعة من بعد الفجر من يوم الأربعاء، فهذا أفضل وقت للعمل على تحريك الجماد. وجهز كل المتطلبات من قبل العمل، ولكن اترك الكتابة والقراءة لهذه الساعة، وبقدرة الله ستجد ما يذهل عقلك. ومتطلبات العمل هي: سوف نحتاج إلى قطعة جلد من أضحية ذبحت لله، وليس بشرط أن تكون ذبحتها أنت بنفسك، فبإمكانك طلبها من أي شخص ذبح من قبل ذلك، وحتى إن كان ذبحها في عيد الأضحى المبارك. وسوف نحتاج أيضا إلى ماجور جديد، والماجور هو وعاء مصنوع من الفخار، ويتميز بالحجم الكبير، والأفضل من له غطاء. سوف نأخذ قطعة الجلد ونقص من جلد الأضحية 5 قطع بشكل مربع، بحجم القطعة تقريبا 20 سنتي في 20 سنتي. ونحضر البخور وهو اللبان والكزبرة، تخلطهم مع بعض، وهم يباعون لدى العطارين بأسعار بسيطة. الآن وقد جهزنا كل المتطلبات، فعليك بالذهاب إلى المكان المراد السحب إليه، وهو مكان الاستلام. ويفضل أن يكون بعيدا عن أعين الناظرين، وأن تكون أرضية المكان ترابية أو رملية. وإن كان بعيدا عن مكان الكنز فسوف تحتاج لشخص ليساعدك، فهذه الطريقة بإذن الله تعالى مجربة في السحب والتسليم من أي مكان، سواء بعيد أم قريب. وإن كان بعيدا فسوف تحتاج إلى بخور أقوى للعمل. نبدأ ببركة الله. نأخذ القطعة الأولى من الجلد الذي قمنا بقصه، ونرسم عليه خاتم الدعوة، وحوله الآية العفريتية المباركة على الجوانب الأربعة، قوله تعالى: قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. والكتابة تكون بهذا الشكل. ثم نأخذ ال4 قطع المتبقية، ونكتب في كل قطعة الآية العفريتية فقط، ويراعى أن تكون الكتابة في سطر واحد بهذا الشكل. ثم نحضر الماجور ونرسم في باطنه خاتم الدعوة، وحوله قوله تعالى: وأخرجت الأرض أثقالها 3 مرات، وبعدها آية ذنون عليه السلام مرة واحدة. واستخدم القلم الأحمر في الكتابة، أو بإمكانك النقش بمسمار من النحاس على الماجور. الآن وبعد الانتهاء من الكتابة نحفر في الأرض الترابية أو الرملية حفرة تسع الماجور، ثم نضع الماجور في الحفرة بحيث لا يظهر منه إلا حوافه، ثم نقف في اتجاه القبلة، ونقوم بلصق في جانب الماجور قطعة الأضحية المكتوب عليها الآية العفريتية، ونقوم بترتيبها في جوانب الماجور ال4. نأخذ القطعة الخامسة من جلد الأضحية المكتوب عليها خاتم الدعوة والآية العفريتية، ونذهب إلى مكان الكنز والدفين، ونحفر مقدار شبر، ونضع قطعة الجلد ونردم عليها. والأفضل إذا كانت بعيدة عنك
أن ترسل من يساعدك ويقوم بوضعها، وتذكره بأن يضعها من ناحية القبلة، وبإمكانك أن تستخدم الهاتف ليؤكد عليك أنه تم وضع الخاتم بطريقة صحيحة. وإذا كانت الأرض قمت بتربيعها من قبل بغرض التثبيت، فعليه برفع التثبيت عن الدفين، وعليه الابتعاد عن المكان بعد وضع قطعة الجلد في المكان. الآن وبعد التأكد من وضع الخاتم بالمكان الصحيح، نقوم بملء الماجور بالماء ثم نغطيه، وإذا كان بدون غطاء فغطيه بقطعة قماش بيضاء طاهرة، ثم نقوم بإشعال البخور، وانتبه بألا ينقطع دخانه. وابدأ في قراءة الدعوة 21 مرة، والتوكيل في كل مرة بسحب وإحضار ما في المكان من كنوز ومعادن ثمينة. فإذا اهتز غطاء الماجور فهذه علامة الإجابة، فاحمد ربك واصرفهم في أمان الله، ثم ارفع الغطاء. ستجد رقعة الجلد المكتوب عليها خاتم الدعوة التي قمت بوضعها فوق مكان الكنز، وتحتها بعض القطع من هذا الكنز بحسب سعة الماجور. ولكن إذا قرأت الدعوة بعدد 21 مرة ولم ترى علامة الإجابة وهي تحريك واهتزاز الغطاء، نعم، فأحيانا تبطئ الإجابة عليك، وهذا له عدة أسباب كثيرة، سواء بسبب المكان أو بسبب خطأ قمت به أثناء العمل. فيجب عليك قراءة هذا الزجر عليهم ليسرعوا في قضاء حاجتك. والزجر الخاص بهذه الدعوة موجود بالوصف أسفل المقطع، ولكن يجب أن تعلم أنه لا يجوز قراءة الزجر إلا في حالات تأخر الخادم في قضاء الحاجة، فلا تقرأه إلا في حالة التأخر فقط. وطريقة قراءة الزجر تكون بلا عدد حتى يهتز الغطاء وترى الإجابة بعينك، ومن بعدها اصرف الخدام وخذ حاجتك، واغسل الماجور والخواتم بماء جديد، واحفظهم للاستخدام بأي وقت أردت. وأذكركم أخوتي أن جميع الطرق التي شرحناها لا تعمل معك إلا بعد التروحن بهذه الدعوة المباركة. وسبق شرحنا طريقة ومدة الروحنة بهذه الدعوة المباركة، وطريقة الكشف وتحديد مكان الدفين في أول مقطع، ثم طريقة ترحيل العمار وإبطال الموانع في ثاني مقطع. وبالمقطع الثالث شرحنا طريقة التخلص من المياه التي تظهر عند الحفر. ويتبقى لكم في ذمتي أمام الله الدعوة كاملة مصححة، سيتم إنزالها في أقرب وقت بإذن الله تعالى. خالص تحياتي لكم إخواني في جميع بلداننا العربية، أخوكم وأقلكم علما وأدبا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.